اذا خسر الكار هو المشكلة. طلع M4 ك يا اخي، قد خليه ياخذ 6 طلقات، انت معك 40 اقل شيء بالباغه. هسه ما بعرف يا اخي انا ال snipers ال one bullet ما PUBG Mobile ما بايد. اوه what، شو هاي ال shot احمد؟ خلصت ال game، headshot خرافية من True Legend، اثبت اسمه في هاي الطلقه. عن جد صار True Legend. اريكسي اللي مش تارك حدا من شره، True Legend قال له بس عندك انا بدي اعمل لك shut down الك ولل PC تبعك. اعطاه طلقه كار طعم النعناع.